Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Les Délices de Fadoua. Aujourd'hui, je vous présente la réalisation détaillée des mini-galettes marocaines au son de blé et qui s'intitule au Maroc Hacha ben Khala. Alors, suivez-moi dans ma cuisine pour voir les ingrédients puis la recette en détail. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاع لاباس. معكم فدوى من قناه شهيوة فدوى لي ديليس دو فدوى. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم حريشات صغار بالنخاله كيجيو لذاذ وحلوين بزاف وهشاش. خليكم معايا باش تعرفوا على الوصفه، فرجه ممتعه. Pour les ingrédients, j'ai 250 g de la semoule fine. Moi, j'utilise la marque Renard. 100 g de la farine complète. Et 200 g de son de blé, un demi-verre de huile, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de beurre mou, une cuillère à café de la levure chimique, du sel et 2 verres de l'eau pour ramasser la pâte. Dans un saladier, je verse la semoule, la farine complète et le son de blé, puis je rajoute le sel, le sucre, le beurre et je sable le mélange pour faire pénétrer le grain. بالنسبه للمقادير عندي 250 غرام تاع السميده الرقيقه. انا هنايا خديت لا مارك غونار، هي اللي كتعجبني في السميده الرقيقه هنا في فرنسا. وعندي 100 غرام تاع لا فارين كومبليت نتاع الدقيق الكامل. عندي 200 غرام تاع النخاله تاع القمح. عندي نص كاس نتاع الزيت، وعندي معلقه كبيره نتاع السكر، ومعلقه كبيره نتاع الزبده تكون رطبه، وعندي معلقه صغيره نتاع الخماره حمراء، وعندي مليحه. وبالنسبه للماء انا هنا خدها لي 2 كيسان تاع الماء بنفس الكاس اللي عبرت به الزيت. داكشي والماء غادي تزيدوا شويه بشويه حتى تجمع لكم لاباط. ما غاديش تزيدوا الماء ضربه واحده، حيت على حساب كاين دقيق اللي كيشرب ودقيق اللي ما كيشربش. صافي خديت هذاك الشيء كامل، هذوك المقادير كاملين درتهم في واحد الصلاديه هكا ولا واحد لوبول، وبقيت كنبسس. هذا الشيء كيتبسس مزيان، بسو مزيان ندخل كاع ديك الزبده والزيت في السميده ديالي، نبسس مليح مليح. Ensuite, j'ajoute l'eau petit à petit jusqu'à l'obtention d'une pâte homogène et collante. Moi, j'ai mis 2 verres d'eau. صافي غادي نعجن مزيان، ما غاديش نعجن، غادي غير نخلط بالاصابع ديالي باش تجمعني هاد لاباط، حيت الحاشه ما كنعجنوهاش. غادي غير نجمعها بصبيعاتي هكا مزيان حتى داك الماء ودوك العناصر كاملين يدخلوا صافي. وغادي نبدا نقرص، غادي نديرهم غير حريشات صغار، وغادي نقرص بالنخاله. كنت ديجا هزيت شويه النخاله اللي ديجا فيها الزيت والزبده، وزدت عليها شويه النخاله اللي ما فيهاش. صافي غادي نحطها هكا ونبدا نقرص ندير غير كويرات صغار، حيت انا بغيتهم يجوني غير صغار. الا بغيتو ديروا وحده كبيره تقدروا ديروا وحده كبيره. صافي بحال هكا، وكنمرمدها مزيان في ديك النخاله راها تعطيك الطوع وكتمشى معك بكل سهوله. صافي كنبقى كنقاد بيديداتي هكا، نقاد الجناب ونقرش شويه. وانا خديت واحد المول يعني باش غادي نطبعهم كاملين بالمول باش يجوني تقاده وحده، يجوني يعني طاي وحده، باش ما تجينيش وحده كبيره وحده صغيره وحده. صافي ما كنرقوهاش بزاف، ما كنخليوهاش غليظه بزاف، شويه يكون هكاك فواحد العرض 1 سنتيمتر ولا بحال هكا. المهم باش تجي شويه شاده راسها، ما تجيش عاوتاني رقيقه بزاف. ونطبع بهذاك المول صافي، وكتجينا على هذا الشكل صافي. ونعاود نكمل كاع لاباط ديالي بهذه الطريقه. Je divise ma pâte en boules et j'étale chaque boule avec la main à l'aide de son de blé, comme vous voyez, et je coupe avec un moule rond. Comme ça, j'obtiens des ronds égaux.
je prends une poêle, je mets un petit peu d'huile. Ensuite, je dépose les petites galettes sur la poêle qui était bien chaude. Comme vous voyez, je dépose toutes les mini galettes que j'ai. Et dès qu'une légère croûte se forme en dessous, je la tourne sur l'autre face qui est encore en pâte et je fais ce geste-là. À chaque fois, je la tourne, comme ça j'aurai la dorure sur toute la face de la galette. صافي دابا غادي نجي نطيب الحريشات ديالي. غادي نحمل المقله مزيان ولا الطاجينه وندير فيها شويه تاع الزيت ونحط الحريشات ديالي كما كتشوفوا، نحطهم كاملين هكا كنستفهم. صافي غادي نبقى يعني مقابلاتها، غادي نبقى كل مره كنقلب الحرشه وكندور هكا بيدي كما كتشوفوا، كنبقى هكا ندور بيدي ذاتي باش الحرشه كامله تحمر لي على الوجه ديالها كامله، لان يجي داك الحميره متساوي على الوجه ديال الحرشه، ماشي تجي جهه محمره وجهه بيضاء. Et voilà nos galettes de sang de blé bien prêtes, donc bien cuites sur les deux côtés. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, commenter et de partager. Et je vous dis à très vite pour une nouvelle mise en ligne. هذا هما الحريشات ديالنا، هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو محمرين ويجيو هشاش وسورتو كيجيو حلوين بزاف. هذيك المخله اللي كنديروا فيهم لداخل، جربوهم وردوا عليا الخبر. ولا عجبكم الفيديو كالعاده خليو لي بزاف ديال لي لايك وبزاف ديال التعليقات اللي كتفرحني دائما. دمتم سالمين، بسلام عليكم.